شباب، هذا عبود صديقي. ايه. راح اشرب عصير، مو بس عبود شباب، حسونه هم راح اشرب عصير. شباب، راح اشربهم عصير ب 500 دينار. شباب، جبت عصير ب 500، راح اعطي عبود مو الحسون. اخوي عبود، عبود، العصير طيب؟ هسه ما قلت لي العصير طيب لو لا؟ ما قلت لي العصير طيب؟ ايه، طيب. شباب، هذا ما جبت له عصير خطيه. بس شوي شوي، بس شوي شوي. انا ما اعطيك. بس شوي. جناد واخذ. حبه اخوي شاطر، مو اخوي. عباس ابدي. لا، ب 500 جبته. بس شوي، ما يرضى يعطيني شوي حبه. شباب، أعطيك والله. هذا عبود الصديق، جبت له عصير ب 500، والله ب 500. طيب، هذا ما جبت له. بس شوي. لا، ابد ابد. طيب عبود، طيب، العصير والله طيب شباب، 500. شباب، انا زعلت شباب. ليش؟ اريد عصير، جيب عصير. اريد عصير، ها؟ اريد عصير. تعذرني. تشتروا لي عصير.